بعيد عن التمثيل والسياسة له هواية كنت أعتقد المفروض أنها تبقى معروفة أكتر من كده، هواية ركوب الخيل، وعنده عدد محدود من الخيول يمكن 2 أو 3. إنما اللي عرفناه إنه ده جزء مهم جدا من محبته للحياة، هو محبته للحصنة أو للخيل وممارسة رياضة ركوب الخيل. إيه بقى موضوع الحصنة ده؟ يعني فهمنا موضوع طوخ وسينما جدك، إيه موضوع الخيل ده؟ أنا اتعلمت خيل من وأنا في أولى ثانوي. أنا طبعاً مش عارف مكانه دلوقتي، الشخص اللي علمني والشخص اللي دربني والشخص اللي خلاني أحب الخيل، وممكن لما يتفرج على اللي أنا بقوله ده بالنسبة له تبقى مفاجأة. وأنا يعني فاكره كويس جداً جداً جداً، لأنه وفاكر اسمه كاملاً، هو اسمه مميز جداً. لأنه علمني كويس وكنا بنخاف منه جدا لو غلطنا، وعلمني وراني قد ايه الخيل ده كائن نبيل وكائن جميل وكائن ممكن يمتص كل الشحنات السلبية اللي ممكن تبقى عندك في اي وقت، ويخليكي تشوفي الحياة بمنظور اهدى والطف. اللي مرني كان ضابط شرطة وأنا في المدرسة، كان وقتها رائد أو مقدم، كان اسمه الكابتن هاملت الخواص. هاملت؟ كان اسمه هاملت الخواص. أنا معرفش مكانه طبعا دلوقتي، معرفش أصلا هو كان بيدربنا ليه أو أي حاجة يعني، بس كان في المدرسة، ومن يومها أنا حبيت الخيل جدا. ما كانش عندي طبعا. بتدخل مسابقات يعني ولا بس بتربيهم تركبهم؟ لا مش درجة مسابقات، بس هي هواية. ما وصلتش لمرحلة ان انا احترف يعني، او ان انا مثلا يبقى عندي مزرعة خيول، او ان انا مش مربي خيول. انت ما بتربيش خيول؟ لا. بس هو فعلا كائن بيخلي الشخص يشوف الدنيا بشكل الطف يعني. وفي زمايلنا دول بقى أدي ألف مرة يعني، باسم سمرة بقى ومصطفى شعبان وأحمد السقا، ودول بقى يعني دول مجانين خيل. دول يعني مش بس بيحبوا الحصانة، بالنسبة لكم ده في درجة عشق زي أو جنون زي أولادهم، زي عيالهم بالظبط. نفس يعني بيشوف الفرسة بتاعته كده، فنفس النظرة اللي بيبص لبنته أو لابنه وهو بيشوف الفرسة كده. أنا ما وصلتش لده الحمد لله. ما وصلتش للمرحلة دي. لا. وأسمائهم إيه بقى الخيول اللي عندك دلوقتي؟ أنا عندي مرام ومداح. مداح ده عربي. مرام فيها أصل عربي بس مش كامل يعني. ربنا يخليهم لك. الله يخليك، الله يحفظك. لا ده يعني انت بتحبهم لدرجه انك بتقول انه بتحبهم بشكل كده شفاف، تقول انه الحصنة مش مفروض يسموهم حيوانات لان هم ارقى من انهم يبقوا حيوانات. هم فيهم حاجه نبيله، فيهم مشاعر راقيه جدا، واي حد ليه علاقه بالخيل هيصدق على كلامي يعني. مش حيوان نبيل جدا.